غريب سكوت العصافير. لماذا طويت الشراع ومزقت عمدا صداح البلابل في جانحيك؟ لماذا انطويت على النفس؟ لماذا؟ وهذا الذي غربته الشطوط أحقا نراه على الرمل ملقا وميت. أيا رقصة الشمس والأقحوار ونجوى المياه السكوبة فوق شفاه الحنان، لماذا استراحت ومدت إلى الصمت أيدي الكمال؟ لماذا وأنتي رأيت الدروب تغني وترقص أن اتجهت وأن مشيت؟ لماذا انطويت على النفس تبكي؟ لماذا سكت؟ غريب سكوت العصافير، غريب سكوت العصافير، فالصمت يودي الموت. إذا شاعر أنت وقفت وحيدا تعد بقايا الرفاق وتهجس في الليل آية الوداد، أأنت وحيدا حزينا فردت على الجمر أوراق عمرك تحصي سطور الحياة وتنفض عنها بقايا الرماد؟ أأنت وحيدا وقفت ملأت جرار العتاب عتابا ووجدا ترمد فيه جنون الفؤاد، تحاول بالحب حينا وبالشعر وأد الحداد. طويت الشراع وحطمت حزنا قياسر شعرك وغليت بالصمت حتى هممت بتجهيز قبرك، فزادت همومك لما تلاشت قناديل صفرك. لماذا طويت الشراع وكسرت مجئذات عمرك؟ فهذه الحياة ستمضي سريعا، ستمضي بدون مواويل حزنك تجيد عليك تراب التناسي. فهيا انطلق بالصداح المدمى، فتلك المزامير تنطق باسمك. من أوراق الورد والشوك من بعد إيقاع الردى ما في حدا الله يا فيروز وانتحر الصدى. كم تعلمت من العصفور درسا أن أغني كي أزيد اليأس يأسا، في حالة مكروب تعب أشعر بشقاء مغترب، ومن يتلظى بسلوج أو يتقلى باللهب. إلى أن يعودوا فمن سيعيد إلي دمي ويبعث في غرامي القديمة ويحمل عني رؤى مأتمي؟ إلى أن يعودوا إلى حالتي لتبعث في رؤى الأنجوم، فإن فراغا بصدر الوجود سيملأ بالحب أو بالدم. لألأت يوما بأفقي نجمة
ثم فرت تتوارى عن رمادي، فمتى قل لي أراها في فؤادي. فالألحان صدانا نكهة من وطني، فلعل الحب فينا يزهر الآن ويمضي باختتام المحن. القنديل. هل يستطيع عاشقان طيبان باحثان عن خميلة وذاكرة، هل يستطيع عاشقان متعبان يستولدان الريح والمغامرة ويأبيان ثعلب المثاورة أن يغرسا قصائد المحاورة، قصائد الحديقة التي تبوح بالأحلام والأماني برعشة الحنان، أن يبنيا مدينة للروح، مدينة البياض والوجدان. فقال لي مغرد أجل أجل إن لألقى القنديل في قرارة الإنسان. الأنشودة المضيئة إلى أمي. تركته وحيدا واتجهت صوب الفجر، تفادته لكي لا تجرح بسمته، كي لا تدمع مقلته. رسمت هلالا منذ البدء على أفق أخضر في دفتر قلب، ودعته أميرا للحب، دعته فصيحا بالكلمات البيض وأيوب الشعر، وأول من غنى في غسق غابته أنشودته، وآخر من يسقط من أشجار الغابات. تركته وحيدا وحنان الخنساء يطرد وقفته، فصحيح قد راودها الخوف عليه، قرقت مثل رفيف الأطيار على سارية المركب. وصحيح عن بعد ملأت عينيها ببقايا صورته النزقة، وصحيح قد تركته وحيدا وهو يحاول أن يتعرى من دنياه الدبقة، معافى الروح وغير يئوس مخضر الرؤيا. وصحيح قد تركته وحيدا وكثيرا من أفواه الجوعى يجهد أوتار ربابته القدقة، لكن تعلم أن الطفل بأعماق الشاعر من رضعته حليب الروح لن ينسى رضعته، لا لن تقوى الأرياح الهوت، لا لن تقوى الأرياح الهوت عليه، لا لن تطفئ أنشودته. غريب الخطى يستدل الطريق، وينسل منهمكا كالغبار وراء الحدود التي قد تعرت بوجه الضباب الأنيق. غريب يكابر في داخلي، له شكل ناي وعود غريق، يكفن صمتي وينثر في معصم الباب ظلا لعطر يراود ذاك الرحيق. كطفل يمزق أوراقه
ويهتف للشمس في ضحكة، ولكن هذه الحياة انطوت على عتمة فرقة لا تبور. مرادي تجهمني بغتة، لهذا الزمان انطويت انحنيت. تغني الدروب مواويلها، تجر القتام وتمحو البياض على ذلك السرب سرب الحمام. هنا مقعد، ها هنا موقد، يجافي الصدى لون ذاك الغمام. عصافيرنا ودعت من زمان ندوب السماء وقطعانها، تفتش عن شاعر عن حنين، وتنقر في حبة الجوع دوما، وتنقش في الرمل عيدانها. وقفت كظل يباهي السراب، وقفت كظل يباهي السراب بأحلامه، يستشف الصدى وينهر ذاك الشحوب عليه، وينشر في السفح ثوب الربا. بقايا الظلال هم الأصدقاء، تلونهم أغنيات المدى، تغلفهم ذكريات الشتاء، تعانقهم أخيلات الشذا. هم القلب في نبضه المستريح، هم الشذو فحوى الظلام الجريح، هم الشعر دمعا نزيفا يسيح. وحيدا يهاجمني ألف ناي، وينخر في رئة الممكنات لهيبا يعاقر أنس الحزانا. يهاتف دنيا تخف المسيرة لتخرج تنهيدة متعبة. أحاول بالفن أن أقتفي مسير البلابل نحو الشجر. أحاول أن أستحيل ضبابا يخبئ في خافقيه المطر. أراود حلما شقي المحيا، أؤلف فيه كتاب القدر. ستمضي الحياة ونمضي سدى، فلا غاية ترجى منها، ونحن ضحايا الأمل. بقايا تهادن هذا الفناء ببعض العمل. هو العمر شدو يليه الملل، حيارى نسافر منذ الأزل، لنفهم شيئا بهذا الهزل. وننعيك يا قلب، ننعي المقل، نقلب في دفتر العمر أوهامنا، ونأتي نؤكد موت الطيور. على مذبح السطر نجمعهم، نبارك فيهم قتام الظلام، ونرمق في مهدهم مشهدا، وبالعشق نقتحم الموت في مهده، وبالعشق تنكمش المعضلات، ويصبح للهمس طعم الحرير. فدع عنك غيره ولتنحني، لماض تأجج في حاضر، غدا نبض شعر يحاكي الخلود، يحاكي الحنين الأنيق الودود.